السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قصيدة بعنوان يا عين، من نظم الشاعر فهد رحيم النفاعي والقاء الشاعر نفسه. يا لا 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 لي لا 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 لا، يا لا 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 لي لا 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 لا. نصبر وزاد الصبر والناس محظوظة. يا عيني يا عيني اللي صافي الدمعة، حظي وانا ادري عن المجمول وحظوظه. طمعت لكن ما حوله ولا طمعه، في قصر ساكن وبعض الناس في الروضة. أخذ مع أهل الشعر شهره وأخذ سمعه، طول النخل والاسم يا صاحبي روضة. نتابعه من نهار السبت للجمعة، تقول مفروض والأعمال مفروضة. لغاب تطفي حياتي وانحضر شمعة، مرتب بكل شي ما يرغب الفوضى. قالوا من المغرب ونجمه لمع لمعة، يقف ويمشي ما سجلت له ملحوظة. مخاف من كثرة الجمهور والجامعة، أحبال تفتل وفي أحبال منقوضة. ونهاية القافه اللي دمعه ودمعه، نصبر وزاد الصبر والناس محظوظة. يا عيني يا عيني اللي صافي الدمعة، حظي وانا ادري عن المجمول وحظوظه. سلامتك.